تشتاق لهم عيني وهم. نفرين طالع، نفرين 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 طالع نفرين، يلا نفرين. ابويا اليوم شنو المحتوى؟ هاي حديقة الأمة وذاك المطعم التركي، ابويا دخانية دخانية، ابويا شنو الدخانية اليوم؟ انت زي راهب، الدنيا حواليك بكل مغرياتها، بس انت ما بتشتركش فيها. ابو نويل. اليوم احتفالنا. ايه، اجاو الزبائن. من طقاتي ما تسوي دون. شنو هاي؟ شو ما حد يشتري؟ هذا ماكو حد، العراق هذا شنو، ما حد مفكر هاي الفكرة. ايه. خلي ابيع شعار. ايه. لقيت العراق 40 مليون، 39 مليون مفكر هاي. شعار يا ولد. قمت ابيع باربعة كسر السوق. ايه. والله كنت ابيع بخمسة، انا ابيع باربعة. حلو، اجو زبائن. تعال 5000. لوتي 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 لوتي. باع. يحس قلبه فراشات وكذا، هاي هاي نسمس نسمس نسمس، هاي هاي هيك ليش قلبه فراشات وكذا. هاي نبيع شعال انا وهذا صاحبي باقر. ناس على بابا. ناس على باب الله، الناس تحتفل وهاي على بيع شعال. شو هذا الشعال؟ ويا المعاملة بيش؟ بعد بيها مجال؟ الله عليك. ما بيها. ولا ربع؟ 4000. ها هي؟ لا غير. تعال باقر صاير قرب مال هذا المشي يسمونه هنا، أنا باقر يبيع، واذا تقولوا له من طرفي يحسب لكم اياها ب3.5. يعطيكم شعاله. خلي لكم الكود، بس قولوا له من طرف هو ابو الكود، هو يسوي لكم تخفيض. مستحيل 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 مستحيل. العثور علي امام باب التفتيش. حركة، اي حركة حلوة. دير بالك. اي قبيس طير. هاي خلصت. شو هاي تريد ما تطير؟ يا ابو جعفر. يا جعفر الطيار، طيرها طيرها. لا تهزها. يا معود وخر. باعوا باعوا، هاي المنصور. هاي بغداد هاي. هاي باعوا، شنو هاي؟ شيل شيل، هاي باعوا، هاي بغداد، هاي بغداد المناطق الراقية. هاي المنصور البيع المتر ب 70 مليون، باعوا باعوا النفايات. شنو هاي المعاناة؟ هاي من يبيع الشعال هذا؟ من يبيع الشعار؟ طقت علينا الشعار. هذه. باعوا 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 الزبائن. لقى واحد. مبروك، ها التعايش السلمي. حصلت له حضن ما اريد اتيهه، وهو يقول له روح روح، هذا حد وياي، وانا اقول له لا ما اقدر. حصل له حضن ببداية 23. ما اقدر ما اقدر، هو يقول له روح وانا اريده، وشلع قلبي بغيابك وانا اريده. من جبت لك الكتاب طلع جريدة.